السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن لقاح موديرنا الأمريكي. لقاح موديرنا الأمريكي ابتدت عليه التجارب. نجح في المراحل الأولية للتجارب على الحيوانات، وطبعا في المراحل الأولانية دي احنا بنهتم جدا بمدى فاعلية اللقاح ومدى أمان اللقاح. دخل في المرحلة اللي بعد كده اللي هي التجارب على الإنسان. نجح في المرحلة الأولية للتجارب على الإنسان، ودي في حدود حوالي 100 شخص. ونجح في المرحلة الثانية اللي هي من حوالي 100 شخص ل 1000 شخص. وطبعا في التجارب دي هي احنا بننوع في عدد الناس، وإذا كانوا ذكور أو إناث، والأعمار مختلفة والأجناس مختلفة. فنجح في التجربة. ابتدينا نجربه أيضا على المرحلة الثالثة اللي هي من 1000 ل 10000 شخص، ونجح أيضا في المرحلة الثالثة، وبالتالي تم الترخيص ليه للاستخدام الطارئ. طبعا احنا عارفين ان كل التطعيمات اللي موجودة دلوقتي موجودة تحت بند الاستخدام الطارئ، لان ايضا ما خدش الفرصة الكافية اللي احنا نعمل تجارب لمدة سنوات، لان احنا دلوقتي موجود عندنا وباء، وبالتالي يجب السرعة في ايجاد اللقاح المناسب للقضاء على هذا الوباء. طيب بالنسبة للقاح موديرنا، بيعتمد في الفاعلية بتاعته على ان احنا بناخد mRNA من الفيروس نفسه، ودي الشفرة الجينية اللي بتحدد شكل الفيروس والسبايك بروتين بتاع الفيروس. بناخده نغلفه بتكنولوجيا حديثة اسمها النانو تكنولوجي. بنغلفه بطبقتين من الليبيد ونحقنه في جسم الإنسان. لما بنحقنه في جسم الإنسان، الخلايا الدفاعية بتبتدي تهاجم الام ار ان اي دي هي، وبيحصل نوع من انواع زي مصنع صغير في الخلايا الدفاعية دي. ايه هي الخلايا الدفاعية دي؟ اللي هي زي الماكروفاج، زي الدنتريتيك سيلز. المصنع ده بيتكون جوه جسم الانسان، بيخش الام ار ان اي، يبتدي يصنع بروتين. البروتين ده هو زي بالظبط السبايك بروتين اللي بيظهر على الفيروس. فالمصنع ده بيبتدي تظهر على السطح بتاعه البروتينات اللي تم تصنيعها جوه المصنع دوت. فبتبتدي الخلايا الدفاعية الأخرى تنتبه إن في فيروس أو جسم غريب بيهاجم الإنسان. طبعا بتبتدي خلايا التي هيلبر اللي هي الخلية الذكية في المناعة تبتدي تتعرف على هذه الخلايا أو المصنع دوت، وبتبتدي تعمل زيادة في عدد الخلايا اللي احنا بنسميها البي سيلز. والبي سيلز ده بيبتدي يعمل زيادة في الخلايا اللي بنسميها ماست سيلز. والماست سيلز ده هو اللي بيصنع الأجسام المضادة ضد فيروس كورونا أو كوفيد 19. كده اتوجد عندنا عدد مناسب من الأجسام المضادة، وبالتالي بيحصل ان تطلع خلايا اخرى اسمها التي سيلز. التي سيلز دي بتدمر بقى المصنع اللي هو جواه الام ار ان اي، وبالتالي يبقى احنا تخلصنا من هذا المصنع، لكن موجود في جسم الانسان الاجسام المضادة لكوفيد 19. لما بيدخل الفيروس الاصلي لجسم الانسان تبتدي هذه الاجسام المضادة تبتدي تحمينا من هذا الفيروس. طبعا دي تكنولوجيا حديثة، وطبعا مصنعة على مستوى عالي. ايضا نحب نلفت النظر ان ايضا لقاح فايزر مصنع بطريقة مماثلة لهذا التصنيع. طيب بالنسبة لمين هم اللي ياخدوا التطعيم دوت؟ عادة احنا كنا بنديه لكبار السن وللفرق الطبية، لكن دلوقتي احنا بنديه لكل الأعمار ولكل الناس. حتى كنا الأول بنستثني الناس اللي هم أقل من 18 سنة،
حسب قرار منظمة الصحة العالمية، لأن لم يتم عمل فحوصات كافية عليهم. ولكن في الآونة الأخيرة تم عمل أبحاث، وتم التصريح لبعض الدول بأن هي تدي أقل من 18 سنة، يعني ممكن من سن 12 سنة. وطبعا احنا عرفنا أن السعودية ابتدت تدي من سن 12 سنة تطعيم موديرنا. طبعا أيضا في بريطانيا ابتدوا يصرحوا للقاح موديرنا من سن 12 سنة. طيب بالنسبة لهذا اللقاح، بالنسبة للحوامل هل تاخد منه ولا لا؟ بالنسبة للحامل لم تنصح منظمة الصحة العالمية بإعطائه للحوامل، ولكن هي قالت ان لو الحوامل معرضين لخطر العدوى، زي الحامل اللي هي بتشتغل في مراكز طبية، او الحامل اللي هي عندها مشاكل مرضية، ممكن تاخد هذا اللقاح تحت إشراف الطبيب وتحت نصيحة الطبيب. كذلك الرضاعة أيضا نصحت بأن هي تبقى تحت إشراف الطبيب، لكن ما حصلش أي مشاكل بالنسبة للرضاعة أو بالنسبة للحمل. ولم تنصح منظمة الصحة العالمية أن احنا نعمل اختبار حمل قبل التطعيم. مفيش أي مشكلة بالنسبة له بالنسبة للتطعيم في الوقت الحالي، لكن طبعا الدراسات لسه قائمة على بحث هذا الموضوع. طيب بالنسبة مين الناس اللي ما تاخدش التطعيم؟ الناس اللي ما تاخدش التطعيم احنا كنا الأول بنقول ما قبل 18 سنة، لكن زي ما قلت لكم بيتاخد دلوقتي ما قبل 18 سنة في بعض الدول تم التصريح ب يعني تحت الدراسة. وأيضا احنا بالنسبة للناس اللي هي عندها حساسية ضد الجرعة الأولى ممنوع ان هي تاخد الجرعة الثانية. أيضا الناس اللي هي جالها التهاب في القلب أو التهاب في الغشاء التاموري المغطي للقلب ممنوع ان هم ياخدوا الجرعة الثانية، وأيضا لا ينصح ان هم ياخدوا التطعيم. طبعا نحب نلفت النظر ان فاعلية التطعيم عالية، يعني بعد الجرعة الأولى بتصل الفاعلية لحوالي 92% بعد أسبوعين من الجرعة الأولى. بعد الجرعة الثانية بتصل الفاعلية ل 94% بعد أسبوعين من الجرعة الثانية. طيب إيه هي أضرار هذا اللقاح؟ نحب نلفت النظر إن التطعيم في الجرعة الأولى ممكن يؤدي إلى تورم في الإيد، وممكن يؤدي إلى إحمرار، وممكن يؤدي إلى تضخم في الغدد الليمفاوية تحت الإبط. ممكن أيضا يؤدي إلى ألم في اليد. ممكن يؤدي إلى ارتفاع في درجة الحرارة، يحصل غثيان أو قيء. ممكن يحصل آلام في الجسم بوجه عام، صداع. كل الحاجات دي كلها تعتبر بسيطة، وبتعتبر لا تمنع من إعطاء اللقاح في الجرعة الثانية. لكن في بعض الأحيان بتحصل حساسية شديدة للقاح، وبالتالي احنا بننصح ان احنا هذا اللقاح لما يعطى يفضل ان الشخص يقعد ربع ساعة تحت الإشراف، عشان لو حصل حساسية شديدة يتم عمل اللازم بالنسبة لهؤلاء الأشخاص. وفي هذه الحالة لا ينصح بإعطاء الجرعة الثانية لهذا الشخص. طبعا احنا عرفنا ان في بعض الحالات ظهر عندها مشاكل تعتبر الى حد ما نادرة، زي مثلا تورم في الوجه للناس اللي هي كانت عاملة عمليات وحاطة فيلر في الوجه، او شلل في العصب السابع. وطبعا دي تعتبر حالات نادرة آثار جانبية من اللقاح. لكن ظهر في الآونة الأخيرة ان في نسبة 1 في المليون تقريبا بيحصل عندهم التهاب في عضلة القلب، او التهاب في الغشاء التاموري المغطي لعضلة القلب. طبعا دي تعتبر مضاعفات تعتبر نادرة، ولكن مهمة جدا جدا. ولازم الشخص اللي يعاني من هذه المضاعفات ان هو يسرع بان هو يروح على طول لأقرب مركز طبي
للعلاج. طب هيعرف ازاي؟ بيحصل له اعراض. ايه هي الاعراض اللي ممكن تحصل له؟ بيحصل له ألم ممكن في الصدر، خفقان في القلب، ضيق في التنفس. كل هذه الأعراض بتؤدي إن هو يبتدي ياخد باله إن في مشاكل موجودة عنده في القلب. طبعا الحكاية دي بتحصل عادة بالنسبة للناس اللي هي الذكور أقل من 30 سنة، يعني من 15 ل 30 سنة بتحصل لهم هذه المشاكل. طبعا اتعمل على الموضوع ده دراسات، لقوا ان من 1 ل 16 ألف ما بين سن 12 سنة ل 17 سنة، ومن 1 ل 20 ألف ما بين سن 18 سنة ل 24 سنة، ومن 1 ل 100 ألف ما بين أيضا من 1 ل 100 ألف في البنات اللي هم ما بين 12 ل 17 سنة. طبعا الموضوع ده يعني عمل قلق يعني بالنسبة لأمان اللقاح، ولكن البحث حاليا شغال، لأن احنا لقينا ان في دراسة تانية قالت ان هو بيعمل هذه الالتهابات، سواء التهاب القلب او التهاب الغشاء الطاموري، بنسبة 2.5% أزيد من فايزر اللي هو مصنوع بنفس الطريقة. طيب بالنسبة للقاح موديرنا، يعتبر بوجه عام آمن، لأن طبعا الأعراض اللي احنا قلنا عليها دي والمضاعفات اللي احنا قلنا عليها دي زي ما قلنا تقريبا 1 في المليون، وبالتالي يعتبر آمن، ويعتبر إلى حد كبير احنا قلنا ان هو بيصل ل 94%، فهو فعال. وبالتالي الناس اللي هي عندها ارتفاع في ضغط الدم أو سكر، أو الناس اللي هي عندها أمراض في الرئة أو في الكبد، كل الناس دي بينصح بان هي تاخد هذا اللقاح، مفيش منه مشاكل. بالنسبة للمرضى نقص المناعة ايضا بننصح ان هم ياخدوا هذا اللقاح، لكن تحت اشراف ومتابعة الطبيب المعالج. طيب بالنسبة، هل هذا اللقاح موقفه ايه بالنسبة للمتحورات الجديدة وعلى رأسهم دلتا؟ هو هذا اللقاح يعتبر فعال ضد المتحورات الجديدة وضد دلتا المتحور الجديد. طيب بالنسبة لهذا اللقاح، هل يعتبر فعال بالنسبة للمرض وبالنسبة أيضا للعدوى؟ في الواقع هذه النقطة محتاجة دراسات أكتر، لأن لسه حتى الآن لم يتم يعني بحث هذا الموضوع باستفاضة. ولكن بوجه عام طبعا احنا قلنا ان هو بيدي امان بدرجة 94%. طبعا دي نسبة عالية جدا جدا، لكن احنا بننصح برضك الناس اللي هي خدت التطعيم جرعة اولى وجرعة تانية ان هم ياخدوا بالهم كويس، وان هم برضك يحافظوا على ان هم يلبسوا الكمامة، ويبتعدوا عن المناطق المزدحمة، ويغسلوا ايديهم كويس باستمرار، لان دي اساس الوقاية. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.